احوالك يا باش مهندس؟ الحمد لله والله تمام. كله تمام. الدكتور قد الدنيا. دكتور، انا طبيب بيطري. والاثنين لابسين نفس اللون على فكره. يا باشا شرف ليا. لا مؤاخذة يعني، لا مؤاخذة يعني. احوالك نجم؟ ça va ça va، شوي trac mais ça va. لا لاباس، trac عادي خاطر قدامه نشط كبير تدخل. c'est sûr، c'est sûr. عادي معناها. وين نسألها تتغشش، ماكش حافظ date ولادك، ماكش تعرفش كيفاش مشيت وشمته باش ما عادش نسألها. حويجه للمدام. والله وجيتي علينا يا دنيا، وجيتي كتير على ناس قبلينا. كب الفولارة يا بيا، كب الفولارة يا بيا، انت مسرارة العشاقة منك محتارة يا بيا. يا اشراف تعالى الاكل جاهز. انت مثبت مرتك مثبت. والله انا تقريبا. ياكل كل شيء. يا اشرف. نعم. نعست ياد. انا اهو مريقل. يا عمي خلصنا في الليلة المهببه دي. تقول لك دي بحبها فيك اكثر حاجه، وانا بكره فيك انك تبت اكثر حاجة بكرهها فيك. الراجل التونسي يحب المراة اللي مزيانه كيفي. حاجة بحبها فيكي هو ده. عارفك في الخدمة قالت خالد، عندك عارفك اسم خالد؟ مضيع ايمان وخالد كيف كيف، شكون خالد؟ خير. تتفرجوا في ملة توانسة الليلة مع 8:45 على قناة الحوار التونسي.